السلام عليكم، معكم يوسف برو. فيديو جديد. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نطرقوا لواحد الدرس اللي هو مهم في المستوى ديال الجامعه، اللي هو لوبتيك جيومتريك. غنبداو بلي لوا فوندامونتال دو لوبتيك جيومتريك يعني القوانين الاساسيه لوبتيك جيومتريك ديال لوبتيك جيومتريك. اول حاجه غنطرقوا ليها في هذا الفيديو هي شنو هي لوبتيك. لوبتيك اي ليتود دو لا لوميير، يعني لوبتيك هي اللي تدرس لا لوميير، هي واحد الحاجه او واحد الماده اللي كتهتم بدراسه الضوء. ثاني حاجه en optique géométrique la lumière est considérée comme une onde électromagnétique qui se propage dans toutes les directions de l'espace. يعني قال لك هنايا في لوبتيك جيومتريك لا لوميير عباره كونسيديري كوم عباره عن واحد الموجه اللي هي الكترومغناطيك، يعني موجه كهرومغناطيسيه كي سو بروباج دون تو لي ديريكسيون دو ليسباس، يعني تنتشر في جميع الاتجاهات ديال ليسباس. يعني en optique géométrique la lumière est considérée comme une onde électromagnétique qui se propage dans toutes les directions de l'espace. هادي نفهمها وباينه. اسمحوا لي غنطرقوا لواحد الحاجه. هنايا قلنا اون اوند الكترومغناطيك، فهاد الحاجه فهاد لا بارتي اخرى غنشرحوا فيها ما معنى اوند الكترومغناطيك. onde électromagnétique est une vibration ondulatoire caractérisée par sa fréquence ou par sa période. يعني هاد onde électromagnétique هو عبارة عن واحد الفيبراسيون اوندولاتوار كاركتيريزي تتميز بواحد لا فريكونس ولا لا بيريود. نفس الحاجة، حيت كاينه واحد لا غولاسيون اونتر ما بين لا فريكونس و لا بيريود اللي هي تي كتساوي 1 سور نو. نعاودوها، يعني onde électromagnétique est une vibration ondulatoire caractérisée par sa fréquence ou par sa période. يعني هاد لوند الكترومغناطيك تتميز بواحد جوج حوايج اللي هما الفريكونس ولا البيريود، وتتجمعهم وعلاقه اللي هي تي كتساوي 1 سور نو. هاد تي بالسكوند نو بالهرتز. الوغ قال لك هنايا تي اي نو ديبوند دو ميليو ترافيرسي بار لوند، يعني واخا تنتشر الموجه واخا تنتشر لوند في شاك ميليو ولا المهم في لي ميليو ديفيرون، يعني تتبقى تي ونو هما يعني تي ونو نو ديبوند دو ميليو ترافيرسي بار لوند. يعني عندك لا بيريود ولا فريكونس غير مرتبطين بداك المستوى فاش تنتشر الموجه. هادشي اللي قال لك هنا، يعني تي اي نو ديبوند با دو ميليو ترافيرسي بار لوند. نجيو نشوفوا واحد الحاجه اخرى، لا لونغور دوند، يعني طول الموجه اللي هو لاندا كتساوي في فوا تي ولا كيساوي في على نو، حيت نعوضو تي بواحد على نو. شنو هي في هي لا فيتاز دو لوند، يعني ديك السرعه ديال الموجه، السرعه باش تنتشر الموجه، هذه هي لا فيتاز دو لوند. لاندا كتساوي في فوا تي كتساوي في على نو. هاد لاندا بالمتر في متر بار سكوند، و تي بالسكوند عفوا، و تي بالسكوند. يعني قال لك هنايا لاندا في ديبوندون دو ميليو ترافيرسي بار لوند، يعني لاندا عندك طول الموجه وديك السرعه تيتعلقوا بالمستوى فاش تنتشر الموجه. يعني الا كتنتشر الموجه مثلا في الماء غيكون عندها واحد لاندا، ولكن الا تنتشر مثلا في الهواء ولا في شي غاز غيكون عندها واحد لاندا اخر، وفي تتغير حتى هي. غنشوف واحد الحاجه اخرى اللي هي مهمه جدا، لانديس دو ريفراكسيون ان. لانديس دو ريفراكسيون ان تيساوي سي على في، يعني لا فيتاز دو لا لوميير دون لو فيد
سرعة الضوء في الفراغ على في لا فيتاس دو لا لوميير دون لو ميليو. يعني ممكن تكون هاد في، ممكن هاد لو ميليو يكون لو، ممكن يكون شي غاز، ممكن يكون، المهم على حسب لو ميليو اللي قال لك في التمرين. غير هنايا خصنا ديما نعقلو على هاد لا غولاسيون ان est égal à c sur v. c هي لا فيتاس دون لو فيد، لا فيتاس دو لا لوميير دون لو فيد عفوا، v la vitesse de la lumière dans le milieu. عندك هنا ان 0 est égal à c sur c est égal à 1. ان 0 يعني l'indice de réfraction dans le vide، يعني فاش تتساوي هاد v كتساوي c، يعني ان 0 c sur c est égal à 1. l'indice de vide كتساوي 1، هي بوحدها اللي كتساوي 1. ان 0 كتساوي سي سور سي لانديس دو فيد. لانديس دو فيد يعني امتى تكون عندنا لانديس دو فيد؟ يعني في حالات في لا فيتاس دو لا لوميير دون لو ميليو ايت ايغال لا فيتاس دو لا لوميير دون لو فيد، عاد كنحصلوا على ان 0 ايت ايغال سي سور سي. لهذا وصلنا لنهاية هذا لا فيديو ان شاء الله. كنتمنى يعجبكم هذا الشيء، وتنتمنى تدعمونا بلايك وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس باش كل مره يوصلكم الجديد. وتنتمنى هذا الكور ديال لوبتيك غنشرحوه كامل من لي لوا فوندامونتال لداكشي كامل كله ان شاء الله غادي نشرحوه كامل بطريقه زوينه، وتنتمنى يعجبكم وشكرا.